الخبير التحكيمي جمال الشريف يفضح الحكم الموريتاني وحكام الفار بسبب هدف صن داونز في النادي الأهلي، ويفضح الكاف شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت تتفق معي أن الأهلي ظلم في هذه المباراة فيرجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. أثار الحكم الموريتاني دحان بد الجدل بسبب قراراته التحكيمية في مباراة الأهلي وصن داونز، والتي تسببت في إقصاء النادي الأهلي من قبل نهائي دوري أبطال إفريقيا. فقد صرح الخبير التحكيمي جمال الشريف وأدلى بتصريحات نقلتها قناة الدوري والكأس القطرية، وقال: للأسف الشديد اليوم الأهلي ظلم باعتراف الجميع بسبب هدف صن داونز الذي أحرزه في النادي الأهلي في الدقيقة 90. وهنا سأشرح لكم بالتفصيل أن الحكم والفار هما الذين أقصوا النادي الأهلي من عبوره إلى المباراة النهائية في مباراة اليوم. فهنا نشاهد في هذه اللقطة التحام مهاجم النادي الأهلي وسام أبو علي مع لاعب صن داونز في لقطة قبل الهدف، وهنا نشاهد أن الكرة اصطدمت في يد لاعب صن داونز وهو الذي مرر الكرة، والتي اصطدمت في إحدى لاعبي النادي الأهلي ودخلت في المرمى. فكان على الحكم الموريتاني أن يلغي هذا الهدف. فأين حكام الفار الذين راجعوا هذه اللقطة وشاهدوا أن الكرة اصطدمت في يد لاعب صن داونز والتي تسببت في هدف إقصاء النادي الأهلي من بطولة دوري أبطال إفريقيا؟ فهذا الهدف غير صحيح بالمرة. ولو الأهلي بيلعب في الدوري الإنجليزي أو في الأسباني أو في دوري أبطال أوروبا، أعتقد أن الحكام كانوا سيلغوا هذا الهدف مثل ما حدث في مباريات كثيرة من قبل. فالأهلي ظلم تحكيميا في هذه المباراة، فيبدو أن هناك مؤامرة كبرى من الكاف ورئيسه متسبي الذي نجله يرأس صن داونز. فهناك شبهة فساد واضحة بسبب احتساب هذا الهدف الظالم الذي أقصى النادي الأهلي من بطولة إفريقيا. وأتمنى من النادي الأهلي أن يلجأ إلى الفيفا ومعه كل الحق من أجل الاعتراض على فوز صن داونز في هذه المباراة، واتخاذ قرارات رادعة ضد الكاف والحكم الموريتاني وحكام الفار. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.